التل المعروف بالتل الزينبي أخي حسين نور عيني حسين أخي يا زينب أخي حسين نور عيني يا حسين إيه وش تقول يا جد قوم هذا حسين ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها واشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين واشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي واشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على